بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أسعد الله صباحكم بكل خير متابعين الكرام، متابعي قناة مسلمة في زمن الغربة. اليوم حنتكلم عن كلمات اللي يقولها تستغفر له ملائكة الرحمن، وكلمات أخرى اللي يقولها إن شاء الله يوسع الله رزقك ويغير حالك. طيب إيه هي الكلمات الأولى اللي الإنسان المسلم لو قالها تستغفر لي ملائكة الرحمن؟ عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: إذا حدثناكم بحديث آتيناكم بتصديق ذلك في كتاب الله، إن العبد إذا قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وتبارك الله، قبض عليهن ملك فضمهن تحت جناحه وصعد بهن، لا يمر بهن على جمع من الملائكة إلا استغفروا لقائلهن حتى يجيء بهن وجه الرحمن. ثم تلا عبد الله: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. الآية 10 من سورة فاطر، والحديث رواه الطبراني وصححه الحاكم وقال هذا حديث صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي والمنذري في الترغيب والترهيب، وقال إسناده صحيح أو حسن أو ما قاربهما. إذن الكلمات التي تقولها فتستغفر لك ملائكة الرحمن إذا نطقتها قبض عليها ملك بيده وخدها في إيده وصعد بها للسماء. كل ما تشوفوا ملائكة تستغفر للي قال الكلمات دي: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وتبارك الله. كلمات سهلة، اجعل الملائكة تستغفر لك لو انت قلت الكلمات دي. طيب يا أحباب الكرام، الكلمات اللي ربنا يوسع بيها رزقك وغير بيها حالك ايه هي؟ عن أبي العلاء بن الشخير قال: حدثني أحد بني سليم ولا أحسبه إلا قد رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يبتلي عبده بما أعطاه، فمن رضي بما قسم الله له بارك الله له فيه ووسعه، ومن لم يرضى لم يبارك له. وروى أحمد في المسند أن تقول بقلبك ولسانك: رضيت يا رب، وتحمد الله على حالك الذي أنت فيه وتشكره مهما كان، فإن فعلت فإن الله سيوسع لك في رزقك ويبارك لك في أهلك ومالك وولدك ويرفع به مصابك وبلاءك وهمك. إذن الكلمات التي تقولها التي بإذن الله يوسع الله لك بها رزقك ويغير حالك أن تقول: رضيت يا رب. ورضيت ليس تقولها باللسان بل باللسان والقلب إن شاء الله. فهذه هي الكلمات التي تستغفر لك بها الملائكة ويغير الله لك بها حالك. والسلام عليكم.